بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذه الحصة إن شاء الله سنبدأ درس جديد في مادة الرياضيات. العنوان الدرس هو les angles formés par deux droites parallèles et une seconde. Séance numéro 1. إذا نبدأ إن شاء الله activité 1. Tracer deux droites D et D' coupées par une seconde delta. Au niveau cahier de recherche et essayer de tracer ces droites. Donc غنشتغلوا على هذا الشكل هذا اللي كاين عندنا هنايا. Soit D et D' de droite du plan delta une seconde qui coupe D en A et D' en B. Figure. يعني كيف ما كتلاحظوا في الشكل هنايا عندنا المستقيمين، هذا المستقيم D وهذا المستقيم دي إشارة، هذا لا droite دي لا droite دي إشارة إلى droite delta. La droite delta هو la seconde qui coupe les deux droites D et D'. La droite delta coupe la droite D le point A et coupe la droite D' en point B. Très bien. On a aussi la droite D passe par le point A, par le point E, par le point C. Et la droite D' passe par le point N, par le point B et par le point N. نعم très bien. إلا لاحظتوا أيضا قمنا بتقسيم هذا المستوى هذا، يعني هذا الجزء هذا إلى قسمين أو جزئين. جزء ملون كما كتلاحظوا بلون أخضر سميناه انتيريور، وجزء آخر ملون باللون الأصفر هنا وسميناه اكستيريور. انتيريور واكستيريور في نظركم بالنسبة لمن بس تختارنا هاد الأسماء هادو. نعم. إلا لاحظتوا أن هاد لابارتي انتيريور يعني الجزء الداخلي كيتواجد بين هاد المستقيمين، بين المستقيم دي وبين المستقيم دي بخيم، بين لا دروات دي ولا دروات دي بخيم. داكشي علاش سمينا هاد لابارتي انتيريور يعني جزء داخلي. وكذلك هاد الجزئين هادو كيتواجدوا في الخارج، داكشي علاش سميناهم اكستيريور. تري بيان. الآن غادي نمروا لدراسة بعض الزوايا. On va commencer par l'angle EAB. Ok. L'angle EAB. هذا l'angle هذه. سؤال. هاد الزاوية l'angle EAB اش بلاصة من كتواجد؟ اش من بارتي؟ واش كتواجد في لا بارتي انتيريور ولا في لا بارتي اكستيريور؟ وي. تري بيان. نعم كتواجد في لا بارتي انتيريور. تري بيان. غادي ناخذ زاوية أخرى نوتر أنغل لونغل ABN يعني هذه الزاوية. نعم. سؤال أيضا هذه الزاوية اش من بارتي فاش كتواجد؟ نعم في البارتي انتيريور. دونك هاد لي جوج زوايا هاد لي دو زونغل سو تروف دون لا بارتي انتيريور في الجزء الداخلي. سؤال هاد لي دو زونغل EAB et ABN بالنسبة للمستقيم دلتا ils sont common. كيفاش دايرين بالنسبة للمستقيم دلتا؟ واش يتواجدان في نفس الجهة أو في جهتين مختلفتين بالنسبة للمستقيم دلتا؟ نعم كيتواجدوا في جهتين مختلفتين. دونك ils s'appellent deux angles. هاد لي deux angles se trouvent de part et d'autre de la droite delta. صافي. هاد الزاويتين اللي كيتواجدوا في لابارتي انتيريور اي سو تروف دو باري دوتر دو لا دروات دلتا سابيل دو زونغل التيرن انترن. علاش سميناهم التيرن؟ لانهم كيتواجدوا في جهتين مختلفتين من المستقيم دلتا. وعلاش زدنا انترن؟ يعني كيتواجدوا في لابارتي انتيريور. كنظن ان هاد النقطه مفهومه. دونك عقلوا على هاد السميه هادي، هادو دو زونغل انترن. واخا السؤال واش ممكن تعطيوني جوج زوايا اخرين دو زونغل الترن من غير هادو؟ دو زونغل الترن وي نعم. واخا ناخذ لونغل CAB يعني هاد لونغل هذا
واش هادي اونغل كاينه في الانتيريور ولا في الاكستيريور؟ نعم في الانتيريور. اذا شنو هي لونغل الاخرى اللي غادي ناخدو معاها باش يكونوا عندنا دو زونغل الترن انترن؟ نعم غادي ناخدو لونغل ا بي ام. نعم هادي دو زونغل كيف ما كتشوفوا كيتواجدوا في لابارتي انتيريور. il se trouve de part et d'autre de la droite delta. Donc هاد لي دو زونغل سي ا بي مع لونغل ا بي ام s'appelle deux angles alternes internes. deux angles alternes internes. Très bien. مزيان. نشوفوا دابا ان اوتر تيب دونغل. إلا شفنا لي زونغل او ا بي، شوفوا لي زونغل او ا بي، يعني هاد الزاوية او ا بي مع الزاوية ا بي ام، مع هاد الزاوية ا بي ام. دونك هاد لي دو زونغل أيضا ils se trouvent dans la partie واش intérieure ولا extérieure؟ Oui, intérieure. Très bien. Et par rapport à la droite delta, واش كيتواجدوا de part et d'autre de la droite delta ou là se trouve de même côté de la droite delta? Oui, les deux angles EAB et ABE situés de même côté de la partie intérieure. Donc, ils sont appelés deux angles. Oui. Oui. Excusez-moi. Ça s'appelle deux angles internes de même côté. Deux angles alternes de même côté.